ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين ومتابعي الكرام، أهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد الذي سوف نقضيه سويا في قصة قصيرة واقعية حدثت بالفعل عن شابان من المدينة المنورة. كان هناك شابان من المدينة المنورة ذهبا إلى إحدى الدول لأخذ الراحة وشرب الخمر بعيدا عن أعين رجال الشرطة ورجال الدين في السعودية. وعندما وصل إلى العاصمة أول شيء فعله هو شراء الخمر، ثم استقل التاكسي إلى إحدى المدن الريفية البعيدة أو إحدى القرى الريفية البعيدة عن صخب المدن الكبرى لكي يفعل ما يحلو لهما. وعندما وصل اتجه إلى أحد الفنادق لاستئجار غرفة وشرب الخمر والسهر. وعندما كان أمام موظف الفندق يستوفيان أوراق سكن الغرفة، إذا بموظف الاستقبال يسألهما: من أين أنتما؟ فأجاب أحدهما: نحن من المدينة المنورة. ففرح موظف الاستقبال كثيرا وأعطاهما جناحا كاملا بدل الغرفة إكراما للنبي صلى الله عليه وسلم ولحبه لأهل المدينة المنورة. ففرح الشابان ووصل إلى الجناح وسهر طول الليل في شرب الخمر وفعل ما يحلو لهما دون أن يراهما أحد، حتى سكر أحدهما تماما، أما الآخر فكان نصف سكران ثم اتجه إلى النوم. وبعد ساعة من نومهما فوجئا بطرق الباب عليهما، فاستيقظ أحدهما وهو تعبان من السهر وشرب الخمر، وفتح الباب وإذا بموظف الاستقبال يقول له: إن إمام مسجدنا رفض أن يصلي الفجر عندما علم أنكما من المدينة المنورة وأنكما هنا، ونحن بانتظاركما في المسجد. وانصرف. فاندهش الشاب واتصدم مما سمع، وأيقظ صاحبه وقص عليه ما كان من أمر موظف الاستقبال، وقال له: هل تحفظ شيئا من القرآن؟ فقال له: أحفظ الفاتحة وسورة الإخلاص، ولكن لا أستطيع أن أكون إماما. وأخذا يفكران كيف يتخلصا وينجيا من هذا المأزق، وإذا بموظف الاستقبال يطرق الباب مرة أخرى ويقول لهما: نحن بانتظاركما في المسجد قبل بزوغ الفجر. فلم يجدا بدا من أنهما دخلا ليغتسلا ويتوضأ، ثم اتجها إلى المسجد. فوجئوا بامتلاء المسجد عن آخره كأنها صلاة جمعة، وبالناس ينكبون عليهم ويسلمون عليهم ويرحبون بهم ويتباركون منهم، لأنهم يسكنون بجوار سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن حبهم لأهل المدينة. ثم أقيمت الصلاة وطلب من أحدهما أن يتقدم ليكون إماما. فعندما تقدم وكبر تكبيرة الإحرام وبدأ يقول: الحمد لله رب العالمين، إذا بجميع المصلين يبكون شوقا إلى مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبكى الشاب معهما حتى أنه قرأ الفاتحة وسورة الإخلاص في الركعتين لأنه لا يحفظ غيرهما. وبعد الانتهاء من صلاة الفجر إذا بجميع المصلين ينكبون عليه ويقبلون رأسه ويده تباركا به. بعدما حدث هذا الموقف، أو كان هذا الموقف سببا في هداية هذين الشابين، حتى أنهما أصبحا بعد ذلك من أكبر الدعاة في البلد. سبحان الله رب العالمين.
قد يتعرض أحدنا لأمر ما ولا يدري أنه ربما يكون سببا في هدايته. اللهم اهدنا يا رب العالمين، وارزقنا زيارة المسجد الحرام ومسجد نبيك عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام، والصلاة في الروضة الشريفة، والشرب من مياه زمزم. أنا وكل المستمعين وكل المسلمين وكل من قال آمين يا رب العالمين، وزيارة قبر الرسول صلى الله عليه وسلم. انتهت القصة وانتهى الفيديو، بالرجاء أن تكون القصة نالت رضاكم واستحسانكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإلى لقاء آخر في فيديو آخر جديد إن شاء الله. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.